حتى تقدر تصمم وتنفذ فكرة بحثك التخرج سواء كنت طالب دكتوراه أو ماجستير. برنامج أومنت بلس بلس هو البيئة المناسبة لتطبيق أي فكرة وبأي تخصص، سواء كانت IoT, Network Security, SDN, Cloud, FANET, Optical Burst Switching, CAN, OFDX, Avionics والكثير من التخصصات في تقنيات المعلومات. هذا الفيديو يشرح لك طريقة تحميل وتثبيت أحدث الإصدار من أومنت بلس بلس في اللينكس انفايرمنت تحديدا أوبنتو. وهذا الفيديو هو ثاني فيديو من الكورس أومنت ليفل 1 الموجود في القناة. ببساطة حتى تحمل وتثبت البرنامج أومنت بلس بلس سأقدم لك باختصار 3 مراحل فقط. أول مرحلة راح نحمل ونثبت الفيرتشوال بوكس، وبعدها راح ننشئ الفيرتشوال ماشين ونستدعي الأوبنتو بعد ما قمنا بتحميله، وبعدها ما نثبت الأوبنتو داخل الفيرتشوال بوكس راح نقوم بتحميل الأومنت بلس بلس داخل أوبنتو في الفيرتشوال بوكس، وبعدها راح ننتقل مباشرة للمرحلة الثانية اللي هي تقوم بتنزيل جميع الباكجات المطلوبة لتثبيت أومنت بلس بلس، وراح أعطيك انستول جايد تتبع الخطوات واحدة واحدة. وآخر مرحلة في هذا الفيديو هي كيفية عمل سيت اب للانفايرمنت ونعمل كونفيجر وميك للأومنت بلس بلس، وبعدها راح نفتح الواجهة وتقوم انتهينا من تثبيت أومنت بلس بلس ان اوبنتو. ومن جوجل مجرد تكتب اوراكل فيرتشوال بوكس وتعطي انتر، بعدها راح يظهر لك الموقع الرسمي، تختار جهة الداونلود، هنا تروح مباشرة على جهة الويندوز، تقوم الآن بتحميل سيف، كمل التحميل. بعدها من جوجل تكتب اوبنتو وانتر، راح يظهر لك الموقع الرسمي، تروح لجهة الداونلود وهنا تختار اوبنتو ديسكتوب. الفيرجن اللي راح ننزله الان هو بعدين تضغط على داونلود، وبعدين تضغط على الداونلود مباشرة راح يتم تحميل اوبنتو في الحاسبة. الان طريقة تثبيت الفيرتشوال بوكس، تضغط كليك هنا and click next yes install. بعدها راح تعطيه فينيش وراح يفتح عندك الاوراكل فيرتشوال بوكس. هنا ما راح يظهر عندك اي شيء فارغ لان انا اوريدي منصبه وناشئ مجموعه من الفيرتشوال ماشينز. خلونا نتعرف على طريقه انشاء الفيرتشوال ماشين. اولا من ايقونه نيو نضغط كليك، راح نكتب اسم الماشين، راح تظهر عندنا هنا فنكتب اوبنتو 20. بعدين راح نحدد وين راح يتم تخزينها في اي ماشين فولدر، فاذا كان السبيس غير اناف فبامكانك ان تغير البارشن، فتنتقل الى جهه الاذر وتختار في جهه مثلا الاي او غير بارشن، تنشئ نيو فولدر وتعطيه هنا اسم الفولدر اللي راح يتم نشئه، وهنا تختار سيلكت فولدر، وهنا اوريدي راح يكون هو وضعه على لينكس والاوبنتو 64 مثل ما هو مطلوب، فتضغط هنا مباشره على نيكست. بعدها الرام ينصح ان يكون هنا نيكست كرييت، كليك نيكست. ينصح ان تضع الهارد ديسك اكثر من 20، تعطيه بعدين كرييت. الان هاي الفيرتشوال ماشين متعلق في الاوبنتو، راح نعمل بعض التعديلات من جهه السيتنج ايكون، نروح على جهه الادفانس، هنا راح نضع باي دايركشنال، وهنا كذلك باي دايركشنال حتى نقدر نعمل كوبي بيست من الويندوز الى اللينكس. من سيستم من بروسيسور راح نضيف 4 سي بي يو ونعطيه اوكي. الخطوه الان نعمل امبورت للفايل الاوبنتو ايزو اللي نزل نستدعيه داخل الفيرتشوال ماشين، راح نضغط هنا مباشره على ستارت. من الفولدر ايقون تضغط كليك، من اد تضغط كليك، تبحث وين تم تخزين الاوبنتو ايزو في اي فولدر. مثل ما واضح هذا الاوبنتو ايزو اللي هو راح نقوم باستدعائه، فتضغط اوبن بعدين تختار هذا الخيار، بعدها تعطي ستارت حتى يقوم بتثبيت الاوبنتو.
وبعدها مباشرة راح تنقر على انستل اوبنتو، تختار كذلك هنا continue انستل ناو، وبعدين تعطي continue، وهنا تعطي continue. راح تكتب اسمك، هنا راح اكتب اسمي محمود، بعدين راح اكتب اسم الماشين، وهنا تضع الباسورد 1234 1234، بعدها مباشرة تعطي continue. بهالحالة راح يقوم بأنستل جميع الفايلات المتعلقة في الأوبنتو. وبعد ما كمل الانستول والداونلود الملفات راح تظهر لك هذه الواجهة، تضغط فقط كليك ريستارت ناو، هنا تضغط انتر، راح تضغط على اسمك، بعدين تكتب الباسورد اللي هو 1234 وتعطي انتر، تضغط على كلمة skip next next next، واخر شيء تعطي done. الان نقوم بحل مشكلة الديسبلاي. راح نروح على جهة show application، نكتب هنا display بالsetting display، تضغط اوكي، تجي على جهة resolution تختار اي واحد يكون مناسب للشاشة اللي تظهر، بعدها تعطي apply keep change، وهنا تعطي maximize، راح تكون ظاهرة بهالشاشة، تعطي هنا X، وهاي تكون ظهرت الشاشة وظهر ووصلنا إلى مرحلة تثبيت الأوبنتو، كملت عندنا المرحلة. الآن نروح من جهة الفايرفوكس حتى ننزل الأومنت بي بي، راح تكتب هنا بالسيرش أومنت وتضغط انتر، وهاي ظهرت لك الموقع الرسمي omnetbb.org. تروح على جهة الداونلود تضغط كليك، بعدها راح تذهب مباشرة على بي ريفيوز وتضغط هنا هذا الإصدار الحديث اومنت بلس بلس 6.0، هذا راح نقوم بتحميله، وهنا على جهة اللينكس فقط تضغط داونلود، بعدها سيف فايل اوكي. وبعد ما كمل التحميل راح تضغط هنا كليك، راح تشاهد الأومنت تم تحميله بصورة صحيحة. وبهالسهولة أكملنا المرحلة الأولى من هذا الفيديو. وهاي المرحلة راح نبدي من ناحية التيرمينال. هذا التيرمينال فتحته بعد ما ضغطت كنترول Alt T، أو تروح من جهة Show Applications وهنا تكتب تيرمينال، راح يظهر لك هذا، تضغط كليك وراح يفتح عندك التيرمينال. فالآن مثل ما نلاحظ راح نكتب أول كوماند اللي هو sudo -s حتى نعطي صلاحية الادمنستريتور، تعطيه الباسورد 1234. الآن راح تعمل ابديت، تكتب apt get update، وبعد ما اعطانا دان راح تضغط على السهم الاعلى في الكيبورد، راح يظهر نفس الكوماند، راح تمسح الابديت وتحولها الى ابجريد. هنا تعطي واي، وهاي الخطوة تحتاج الى وقت لحين اكمالها. راح نعمل بوز للفيديو وبعد ما نكمل نبدي بالخطوات القادمة. وبعد ما كمل ظهرت بوت ايرور، هنا نقول له دون سند، كذلك هنا نقوم بتنزيلها، وكذلك نعمل مينيمايز، يطلب سوفت وير ابديت، نعمل later، نرجع على جهة السيتنج فنضغط رايت كليك، يجينا سيتنج او ديسبلاي سيتنج، هاي نروح على جهة ريزوليوشن ونضع keep change. كذلك بحاجة انك من الخطوات انه هنا راح نضع التيرمينال، نضع رايت كليك و always enter، بعدها راح نروح على الفايلز من اومنت، ناخذ رايت كليك كات ونروح الى الهوم، نضع رايت كليك بيست، نفتح الاومنت دبل كليك، هذا اومنت دبل كليك، نروح على فولدر دوكيمنت، هنا انستول جايد،
تضغط دبل كليك، تذهب إلى جهة الأوبنتو، وهنا راح تقوم بالخطوات التالية. هذا أول واحد راح نختار رايت كليك كوبي، هنا نجي نضع بيست. بعد ناخذ هذا الباكج، رايت كليك كوبي، رايت كليك بيست، ونضغط انتر. واي يس. بعد ما كمل راح ناخذ الكوماند الثاني من بايثون 3 الى هنا، نضع رايت كليك كوبي، وهنا نكتب كلير، بعدها رايت كليك بيست، ونضيف هذه الكوماند الاخير رايت كليك كوبي سبيس رايت كليك بيست. الان تضغط انتر. وبعد ما كتب successfully install راح تضيف هذا الكوماند الاخير حتى يعطيك صلاحية تشتغل على 3D visualization. رايت كليك كوبي، هنا نجي نكتب clear، بعدين رايت كليك بيست، تعطي انتر. واي انتر. وبهالبساطة انهينا من المرحلة الثانية في هذا الفيديو. واخر مرحلة اللي هو راح نقوم بغلق التيرمينال، وهنا بالانستل جايد راح اروح على جهة اللينكس، ننزل تحت هاي، بعدها نروح على جهة الفايل اللي هو هنا، منها راح نفتح التيرمينال، اوبن التيرمينال، هنا نضع التيرمينال، نضع always enter، بعدها نحول الى صلاحية 1 2 3 4، نقوم بفك الضغط عن طريق هذا الكوماند رايت كليك كوبي، رايت كليك بيست. وبعد ما كمل فك الضغط الآن ننتقل إلى الفولدر من خلال هذا الكوماند، نكتب رايت كليك كوبي، نجي رايت كليك بيست. احنا الآن في وسط، بعدها حنقوم بتضبيط set environment، رايت كليك كوبي، نجي هنا رايت كليك بيست. وبقت هذه الخطوة انه نضيف بالباتش RC، راح ناخذ رايت كليك كوبي، رايت كليك بيست، هنا نضيف هذا اللاين، رايت كليك كوبي، نجي الى الباتش RC اللي هو اخر لاين موجود فيه، ننزل تحت هنا، تحت هنا نضيف رايت كليك بيست، نضغط كترل اس سيف الفايل، وبعدين نلغي الفايل منها اكس. الخطوة اللي تبقت انه مجرد تعمل configure اللي هي هاي ./configure، رايت كليك كوبي، نجي رايت كليك بيست، وتضغط انتر. اذا ظهرت لك your path content good معناتها الخطوة صحيحة وما بقى شيء الا واحد، هذا اخر شيء نكتب make، رايت كليك كوبي، هنا نجي رايت كليك بيست. نبوز الفيديو لحين عمل بوت لكل الفايلات الأومنت اي9 ولكل الاكزامبل الموجودة في داخل أومنت بلس. حتى نثبت صحة التحميل وصحة التثبيت لابد أن نعمل implementation لوان example. راح نروح للدوكومنت وننزل تحت المين verifying the installation، رايت كليك كوبي، نجي هنا رايت كليك بيست، انتقلنا للاكزامبل، وبعدين راح ننفذ عن طريق هذا، مجرد تضغط /الوها رايت كليك كوبي رايت كليك بيست، فقط تنقر انتر وظهرت لك الواجهة المتعلقة هنا من اومنت،
راح تختار مثلا هذا الكونفيجريشن وتعطي اوكي. اول ما تضغط رن راح تشوف تبدي مسجات تنتقل، معناته شغال بصورة صحيحة. اخر شيء نلغي برنامج اكس. والطريقة الاخرى اللي نتحقق من عندها راح نكتب مجرد اومنت بي بي حمود تفتح الواجهة هنا اومنت بي بي وانتر. هذا حتى نفتح الاي دي اي، وبعدها راح نقوم بتنفيذ البروجكت، تنفيذ العمل داخل بيئة الاومنت. راح نختار هنا يوز ونعطيه لانش. هنا راح تعطيه اكس، في حالة تنزل اينت او تنزل الاكزامبل تعطيه اوكي. وهاي الواجهة المتعلق بالاومنت بلس بلس، وهناك كل الاكزامبل الموجودة اللي تقدر تنفذها، ومنها راح اضيف باقي الفريم وركس واضيف البروجكت واضيف الايديا تحت البيئة الاومنت بلس بلس ان اوبنتو. الان من هذه القائمة البلاي ليست ظاهرة امامك بالشاشة اختار اومنت ليفل 1 وابدي تعلم الاومنت بلس بلس، وبعدها توجه الى الاومنت ليفل 2، وبهالحالة تقدر تتعامل مع الاومنت بكل سهولة. واذا انت مهتم بالبحث العلمي فلا تنسى شغل الجرس حتى يوصلك الفيديو اول ما ينزل.